بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل ان شاء الله الكوكيز باسهل طريقه ومن غير بيض. نحط في بوله ربع كوبايه سكر، وهنضيف على السكر ربع كوبايه عسل اسود، وطبعا احنا بنضيف عسل اسود بدل ما نضيف سكر بني. هي المفروض تبقى كميه السكر كلها سكر بني، وربع معلقه صغيره فانيليا، وهنضيف ربع كوبايه زبده سايحه بس ما تكونش سخنه قوي، وهنقلب كويس. خلاص كده خليط الزبده والسكر اتقلبوا كويس مع بعض. بعد كده عندنا كوبايه دقيق متقلب عليها ربع معلقه صغيره كربوناتو اللي هي بيكربونات الصوديوم مع رشه ملح. هنضيف الدقيق ونقلب، وبنقلب لحد ما يبقى معانا بالشكل ده. بعد كده هنضيف 3 معالق كبار حليب ونقلب، وبنقلب لحد ما العجينه تتظبط معانا بالشكل ده. بعد كده هنضيف قطع شوكولاته بالكميه اللي احنا عايزينها، تكون متقطعه صغير، ونقلبها كويس. خلاص كده عجينه الكوكيز جاهزه معانا، وهندخلها التلاجة ترتاح حوالي 10 دقايق. كده عندنا صينيه او صاج هنفرش فيه ورق زبده وهندهنه كويس بالزيت، وهنقطع الكوكيز بقطعه ايس كريم او ممكن نشكله بايدينا، ونظبط العجينه بايدينا بحيث تكون الشوكولاته لجوه، وهنحطه في الصاج. نرص الكوكيز في الصاج وهنسيب مسافه كبيره ما بين كل واحده والتانيه قدر الامكان. نكون مسخنين الفرن على درجة حرارة 160 وهندخله على الرف الأوسط. وخلاص كده الكوكيز استوى معانا وبياخد معانا في الفرن حوالي ربع ساعة. أول ما بنطلعه من الفرن بيكون طري شوية، وهنسيبه في الصاج لحد ما الحرارة تروح منه تماما. بعد كده هنشيله. وخلاص كده الكوكيز اتهوى معانا ولسه محتفظ بالطراوة بتاعته والشوكولاتة سايحة فيه. ممكن طبعا نقدمه زي ما هو كده أو نستنى لحد ما يبرد تماما والشوكولاتة تجمد على حسب ما نحب. جربوه إن شاء الله هيعجبكم جدا.